يا رب صل على النبي محمد الطاهر ابن الطاهر ابن الطاهر. بنت الكرام وإنها لكريمة ولها لدى خير الورى إكرام. هي زينب بنت الإمام علينا ولها من الجاه العظيم مقام. قد جئتها في دارها متوسلا فهي الوسيلة للنبي ترام. وكأنني لما أتيت مقامها نوديت يا هذا عليك سلام. فبجاه جدك يا كريمة أرتجي تيسير قصدي إنني خدام. أرجو المسير مع الحجيج لحجة وأزور من تسعى له الأعلام. فبجاه جدك والإمام المرتضى والنيرين وحمزة المقدام وبأمك الزهراء بضعة أحمد ألقى المودة والأمور تقام. وأسير نحو نبينا لزيارة مقبولة ترضى ولست أضام. مدحكم وودادكم لا أنثني فمديحكم شهد لنا ومدام.